خيمة أبها، في خيمة أبها، في خيمة أبها الدعوية. أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية، أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية، أهلا بقلوب جاءتنا في خيمة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله يا إخوان. قول الله حييك، الله يجزاكم خير. عاد أهل الجنوب أنتم عارفين تحيتكم ما شاء الله. مرحبا ألف ومرحبا 1500. الله يجزاكم الجنة. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونصلي ونسلم على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وأتباعه صلاة وتسليما دائمتين يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا، اللهم يا معلم آدم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا. بادي ذي بدء من باب الأمانة العلمية. دائما أقول في مثل هذه المخيمات وأرى بعض الذين أمامي أعرفهم وأعرفهم عن قرب، منهم الدكاترة والمحاضرين وأهل العلم وأهل الفضل، من هم أحق مني في مقامي هذا ومجلسي هذا، لكن تواضعا منهم جزاهم الله خير جلسوا ليستمعوا وليكسبوا قوله صلى الله عليه وسلم: ما جلس قوم يذكرون الله بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. ولا بأس أن يجلس المعلم أمام التلميذ، ولا بأس أن يتعلم، أن يستفيد التلميذ من المعلم لعله أن يصححه أو يراجعه. والأصل في ذلك فعل ابن مسعود رضي الله عنه عندما قال له محمد صلى الله عليه وسلم: اقرأ علي ابن مسعود. فقال ابن مسعود: يا رسول الله أقرأ عليك وعليك أنزل. فقال: اقرأ علي فإني أحب أن أسمع القرآن من غيري. فمحمد صلى الله عليه وسلم هو المعلم الأول وابن مسعود تلميذ، فاستمع المعلم من التلميذ. فأقول هذه أول نقطة، أنني أعلم علم اليقين وعين اليقين وحق اليقين من الرجال والنساء في مخيم النساء من هو أعلم مني وأفقه مني في كتاب الله وسنة محمد صلى الله عليه وسلم. هذا أولا. ثانيا، من باب قوله صلى الله عليه وسلم: من لا يشكر الناس لا يشكر الله. نشكر القائمين على هذا المخيم وهذا النشاط المبارك الذي والله أول ما قبلت من الشارع وكانت المنطقة مرتفعة ورأيت ما شاء الله المخيم والسيارات والعالم، شكرت الله وحمدته على هذا الخير الطيب المبارك. فنقول جزا الله القائمين على هذا المخيم كل خير. قل آمين. ممثلة بإمارة منطقة عسير وبأميرها فيصل بن خالد بن عبد العزيز جزاه الله كل خير، ومن تحته كذلك مكتب الدعوة وكل من قام على هذا النشاط، حتى الذين خلف الكواليس قد لا تعرفونهم، وكما نرى أن القناة تنقل والذين خلف الشاشة قد لا يرون إلا المحاضر والحاضرين، لكن الذين خلف الكاميرات لا يراهم أحد ولكن لهم أجر. هذا اللي خلف الكاميرا الآن ناظر اللي بيلتفت لي، أنت جزاك خير، أنت اللي خلف الكاميرا، أنت يا حبيب ناظر بي. هذا الآن ما حد يعرفه، لكن لو جت الكاميرا عرفوه، لكن لو ما طلع خلف الكاميرا أنت معي خليك معي، فلو ما حد عرفه. لكن من الذي يعرفه يا إخوان؟ من يا إخوان؟ من الذي يعلمه؟ إنه الله سبحانه وتعالى. فالذين خلف الكواليس الذين مشتغلين من شباب رأيتهم برا منظمين مرتبين، هذول كلهم لهم أجر، هؤلاء كلهم شريكون في الأجر، لقوله صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح: إن الله يدخل بالسهم الجنة 3. إن الله يدخل بالجنة السهم 3: صانعه وبائعه وراميه. صانعه وبائعه وراميه. فكل من ساعد بالخير وشارك في الخير هو يكسب الأجر كاملا. فلذلك قال الله تعالى في أول سورة المائدة: يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم، حتى وصل عند قوله سبحانه وتعالى: وتعاونوا على إيش؟ البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. فلذلك هذا تعاون طيب من الإخوة القائمين على هذا المخيم، فنشكر لهم جهدهم ونشكر لهم نشاطهم، ونسأل الله أن يلقى هذا العمل في موازين المصالح يوم القيامة. قول آمين. ثالثا، عنوان المحاضرة سمعتوا عنها ولا قريتوها ولا شيء ولا أعلن عنها؟ أعلنتوا عنها؟ اسمع عنوان المحاضرة. أشق عبد الله: لا تكن مؤذيا.
لا تكن مؤذيا. وأنا أسأل سؤال وبعطي جائزة من حقيقة عبد الله مالح، هذا قدامي صديق قديم وأعزه، وحط الكاميرا عليه عشان يعرفون. الله يجزاه خير يا مصور، بليز حط الكاميرا عليه. وجائزة 1000 ريال من الشيخ عبد الله مالح، وعارفه كريم ورجال راعي خير ما شاء الله، عارفه ما شاء الله عليه. 1000 ريال من يرفع يده الآن، جائزة من عبد الله مالح، يرفع يده ويقول أنا أحب المؤذي. احنا نقول لا تكن ايش؟ مؤذيا. يرفع يده ويقول أنا أحب المؤذي ويأخذ الجائزة من الشيخ عبد الله. دور الكاميرات يا مصور عشان الناس يشوفون، يمكن أحد رافع يده ولا ندري. في أحد يرفع يده يقول يحب المؤذي؟ اوقف، اللي رافع يده يوقف. وعطى ميكروفون، وين في ميكروفون يا شيخي؟ لا 1000 ريال، خل هذه الشيخ عبد الله تبرع ب1000 ريال، جيبها أمهات 500 طلعها، جيبها لي تعال. عطني 1000 شيخ عبد الله، ترى يمكن ما يصدقون، خلهم يشوفونها. بعد أمهات 500، ها شوفوها الزرقاء اللي يسمونها رجال ألمع مسيلة للدموع. وين اللي وقف؟ تو واحد وقف يقول أنا أحب المؤذي، عطى الميكروفون عشان نعطيه 1000 ريال. والله ما ندري أن الجنوب يحبون المؤذين. عطى الشاب ذا، أنت رفعت شماغك، رفعت يدك أبو الشماغ، عطى الميكروفون، نبي نعطيك 1000 ريال. قولوا ما شاء الله عليه يا إخوان، الله يوفقه، قولوا آمين. 1000 تبي تاخذه، والشيخ عبد الله سامح فيه صح؟ ريحتها حتى عصيدة. تحب المؤذي؟ أنا أحب الذي يؤذي الكفار والشيعة لا هذا احنا لا، أنت عموم المحاضرة ما شاء الله عليك سوي ذكي عشان تزرط 1000 ريال. لا أي أنا أقول لك تحب المؤذي، أنت تقول نعم أحب المؤذي، وأنا اللي أسألك بعدين أنت تجاوب وتأخذ 1000. طيب بس أنت لا حبة بليز ويت مينت، سلولي. تحب المؤذي صح؟ اللي يؤذي الشيعة. لا المحاضرة واضحة صح يا شيخ عبد الله؟ عنوان المحاضرة لا تكن مؤذيا. أنا أقول جائزة 1000 ريال اللي يرفع يده يقول أنا أحب المؤذي. تحب المؤذي؟ اللي يؤذي المؤمنين والمؤمنات؟ لا أنا قلت سؤال واضح بين، ما فصلت. أنا لو فصلت كان لك الحق وتأخذ 1000 ريال، هذا المشايخ موجودين يحكمون. سؤالي هل تحب المؤذي؟ قل نعم أم لا. نعم. تحب المؤذي؟ بس في حالات. لا أنا أسألك وأنت تجاوب عشان تأخذ 1000 ريال. ما قلت لك في حالات، أنا قاعد أقول لك فصل أنت. تحب المؤذي؟ نعم. تحب المؤذي؟ في حالات. لا ما في حالات. اللي في راسي يا أخوي اترك اللي في راسك، خلوا اللي في راسي أنا. هذه 1000 ريال طول عمرك، أسلم إيجار شقة ست عندكم في الجنوب يومين. ها تحب المؤذي؟ نعم. تحبه. الآن بخلي أخونا سعيد هذا موجود صديقي اللي جابني بالروزة، يبي يجيب عقرب. العقرب مؤذية ولا مي مؤذية؟ العقرب مؤذية ولا غير مؤذية؟ مؤذية. أنا بخليها تنام معك بالفراش، تحبها تنومها معك؟ جاوب صدق تأخذ 1000 ريال. والله نبي نجيب عقرب الآن السوداء مرة اللي يسمها طوالي مستشفى الملك خالد، نومها بالفراش معك، تحبها؟ أنت قلت جاوب بنعم أو لا، أنا جاوبت جواب واحد فقط. جواب واحد أكيد عشان أسألك الآن. أنت تقول أنا أحب المؤذي، قلت لك العقرب كله اللي في المخيم مؤذية ولا مؤذية يا أخوان؟ ردوا ارفعوا صوتكم. مؤذية. الآن تحبها، نحطها في الفراش معك تنام الليلة، تستأنس تحط راسك على سادة قدامك. توافق؟ لا يعني ما تحب المؤذية. لا وافق. اقعد الله يجزاك خير. لا أعتقد يا أخوان، لا أعتقد جزاك الله خير يا عبد الله، أنتم بعتوني مرة ما أقدر أتقدم قدام الكرسي، ما يقرب ولا ممنوع. بعتوني مرة والله. أي طيب، ما في أحد يا أخوان من البشر، ما أقول المسلمين، انتبهوا، من البشر يحب المؤذي. طبيعة البشر، حتى أجزم معكم جزم وأنتم تجزمون معي جزم، أن حتى الحيوانات ما تحب المؤذي. صح ولا غلط شيخ عبد الله؟ هل الحيوانات تحب المؤذي؟ أنا لازم أقرب والله بعيدا عنكم مرة. هل الحيوانات تحب المؤذي؟ ردوا يا أخوان. اللي يجيب مثال، ما نقدر 1000 ريال كثير، نعطيه 100 ريال. وش الحيوان اللي ما يحب المؤذي؟ الوالد الشيخ والشيخ اللي حلبيض ذولا، والشيخ عبد الله. أنت معني عبد الله مالح، كرمكم الله والمجلس. لحقت على حمير، زمن الحمير لحقتوا عليه. الحمار كلنا يعرفه مع يعني تقدير واحترام المجلس. هل الحمار يحب اللي يؤذيه؟ رد يا اخوان.
طيب إذا أذيت الحمار ماذا يصنع بك؟ أنتوا اتركوا يا شباب الصغار، لا تقولوا إيه أبي الكبار لأنهم لحقوا عليه وحنا لحقنا عليه. الحمار يمكننا صغار، إذا أذيته وش يسوي بك؟ ارفع صوتك يا مشايخ، ارفع صوتك. يرفسه صح؟ طوال يقول لك احترم نفسك. لماذا؟ لأنه حيوان لك ما يحب المؤذي. بالمقابل لو واحد ما يؤذي حيوان يكرم الحيوان ويعطيه حقه ويعامله معاملة حسنة، ماذا يصنع بهذا الحيوان؟ رد يا اخوان. خذ على سبيل المثال البعير. الإبل كانت هي أداة التنقل عند البشر والبغال والحمير. هذه الإبل إذا أكرمتها وأحسنت إليها، وهذه البغال وهذه الحمير، ماذا تصنع؟ ما في واحد شايب عندنا يقول قصة؟ هاي عم عطنا الميكروفون، عط عمنا الشايب الميكروفون، عط الشايب أبو اللحية الحمراء الله يجعله من طال عمره وحسن عمله. أقول الطيعة فيما يسوي فيها وتسمع كلامه، وتسمع كلامه، هو لما دعاها وهي بعيد تجي لعنده. وشلون يعني؟ يعني لما دعاها قد هي تسمع صوته وتعرف صوته وتجي على الصوت حتى علشانها تحبه. يعني تعرف اللغة العربية، يأكلها ويشربها وهذا. لا خلينا في البعير. ما هي تعرف اللغة العربية. وشلون طيب؟ لا تعرف الخدمة اللي قدمها. لا إذا ناديتها شلون تناديها؟ أناديها يا الحبيب يا كذا. تقول للبعير الحبيب. والله بعيرك حبيب. الله صحيح والله. أيوة. كلام ترى الوالد صح. أيوة. صح يا عمي، مو كلامك صح؟ إن شاء الله. مو تناديها وتجي طوالي؟ الله أكبر. لماذا؟ لأنك أحسنت لها صح؟ علشانك أحسنت. حتى واحد يعني بوريكم هذه قصة مشهورة. جزاك الله خير يا عمي. هذه جائزة عطها عمنا الله يجزاه، عط عمنا هذه جائزة يا عمي. حب راسه عني تكفى، حب راسه عني، حط الكاميرا عليه، حب راسه. ما شاء الله جزاك الله خير. أنتم معي يا إخوان؟ قصة مشهورة، واحد سرق إبل زمان أول قبل ما تصير المملكة مثل ما تكونوا ترون ما شاء الله آمنة الربوعة، نسأل الله يديم علينا مثلا، نقول آمين. كان الحنشة اللي يجون يسرقون بعارينك، يسرقون صح يا عمي؟ يسرقون بعارينك بهمك ويمشون. سرقوا إبل لشخص من الناس. الرجال كان يدور إبله، وين الإبل؟ دور في الديرة مثل تقول منطقة عسير كلها، لفها ما لقاها، مثال منطقة عسير. مرت الأيام والأسابيع والشهور وهو ضايق صدره وينشد. مر رجال قال يا فلان ترى إبرك شفتها في القبيلة الفلانية، وأكيد إنه واحد من رجال القبيلة سرقها. قال وين مكانهم؟ تعرفون زمان أول يمشون على أنجوم ويطق على هالناقة ويمشي. وصف له المكان، ركب الرجال على بعيره ومشى. يوم أسفرت الشمس دخل على شيخ القبيلة سأل عنه، قالوا هذا خيمته. دخل سلم عليه. تعرفون العرب من أول إكرام ولا يتكلمون مع الضيف كم يوم؟ 3 أيام ما يتكلمون معه. 3 يوم يسألونه وش عندك يا فلان؟ اليوم الأول الثاني اليوم الثالث قال لها الشيخ القبيلة تامرنا بشيء، عندك شيء؟ قال والله يا فلان إن إبلي لها كم شهر رايحة يمكن حول السنة، وجاني خبر إنها في مراحكم ومكانكم، وأنا ودي أعرف يا طول العمر يا شيخ القبيلة من اللي أخذها؟ قال معقولة؟ قال نعم. قال تعرف إبلك؟ قال والله أعرفها. قال إبلك الآن فوق السنة اختلطت وراحت. قال أبد، إبلي تعرفني وأنا أعرفها. قال إبلك تعرفك؟ قال أبد، أبطلع فوق التلة ذي اللي عندكم وبقعد وبوقف فوقها وبرفع صوتي، البعير اللي يجي والناقة اللي تجي تراها لي. قال والله إنك ما قصرت. طلع شيخ القبيلة ومع جماعته من الخيمة وطلع فوق التلة، وصار إيش؟ مثل ما قال الوالد. وش يسوي؟ رد يا إخوان. يناديها، وكل بعير إبل لها صوت معين تعرف، صح يا شيخ؟ وبعضها تقول لها أوه أوه أوه، صح؟ وبعض إبل الحجاز ترى لا تضحكون صحيح. طلع الرجال فوق التلعة وصار ينادي إيش؟ الإبل. يوم درى ويجي البعير الأول والثاني والثالث وبجت درهم، والله يحلفون اللي كانوا حاضرين صارت الإبل بجنبه تحوس، اللي حاطه رقبته على راسه واللي حاطه بين كتوفه، إلا بعير صار متردد رايح جاي رايح جاي رايح جاي حايس. قال ترى هذا منها، لكن الظاهر له شيء عندكم سنة عاد أنا ما ودي أذكره على الهواء مباشرة، الشيبان يعرفونه، أي الشايب عرف، لكن تدرون ترى وعشاكم. فالشاهد من القصة إن هالرجال ليش عرفته إبله؟
لأنها إيش؟ مكرمها وتحبه ولا ما تحبه؟ لكن لأنه أقشر معها. رد يا أخوان. هذه البهايم لا تحب المؤذي، فكيف بنا كأوادم كبشر؟ لذلك الرسول صلى الله عليه وسلم ذكر بالحديث الصحيح، شوفوا أثر مو أذية الناس، أثر إماطة الأذى عن الناس. ركزوا معي يا شباب يا رجال، أثر إماطة الأذى عن الناس، لأن الله ورسوله صلى الله عليه وسلم يحب أن تؤذي الناس ولا تميط الأذى عن الناس؟ رد يا أخوان. أن تميط الأذى عن الناس. الله سبحانه وتعالى على لسان نبيه أخبر بالحديث الصحيح. شوفوا هذه كلكم يعرفها. هذه وش يا أخوان؟ شجرة، أو نسميها في اللغة العربية غصن، صح؟ لأنه غصن صغير، ما هو شجرة الكبيرة غصن، صح؟ هذا الغصن اللي بيدي في صحيح مسلم أخبر عنه الرسول صلى الله عليه وسلم، عشان تعرف عظمة هذا الإسلام، وعشان يعرفون اللي يتفلسفون على الإسلام ويطعنون في الإسلام ويتكلمون عن الإسلام ونسبوا كل إرهاب في العالم إلى إيش؟ ارفعوا صوتكم يا إخوان، لا تخافون، هذا من السياسة. كل إرهاب الآن يحصل في أي مكان ينسب لوين؟ ردوا. لو صار تفجير فرنسا انسبوه ليش؟ للإسلام والإرهاب. ولذلك من باب العدل والإنصاف باب الفاتيكان قبل ليلتين تكلم كلام سبحان الله يدافع عن الإسلام. باب الفاتيكان ذا وش يا إخوان؟ من هو باب الفاتيكان؟ هو أكبر قسيس، كما يقولون شيخ النصارى في العالم كلهم، هو هذا اسمه باب الفاتيكان. بيولس أو حولها الاسم. طلع في قناة الجزيرة والعربية وكل القنوات طلع. وش يقول؟ سووا معلقة أنا شفتها بعيني وسمعتها بإذني. قال من الأخطاء الكبيرة اللي يقع فيها الناس أنه أي عمل إرهابي ينسب للإسلام. فئة قليلة أو عدد قليل معدود قد لا يعد إلا على، هذا معنى كلامه طبعا ليس تفصيلا، قد لا يعدون على الأصابع، ثم يعمل هذا العمل الإرهابي في مكان من الأمكنة ثم ينسب الإسلام. ولو أردنا الحق فإن هناك من النصارى من يفعل من هذه الأعمال ولا ما يفعل. وش يقول البابا؟ يقول من النصارى من يقتل أباه ومن يقتل أمه ومن يقتل زوجته. فهل ينسب هذا للنصرانية ولا للشخص نفسه؟ رد يا أخوان. يعني قبل حوالي 6 شهور أو 7 شهور قام واحد برشاش، وهذا اللي قام بالرشاش خلى أوباما رئيس أمريكا يطلع على الإعلام مباشرة. وش سوى هذا الرجل؟ هذه كلها موجودة في الإعلام، ادخل عليها وتلقونها ونقلت كل القنوات. دخل برشاش السوبر ماركت. وش سوى يا إخوان؟ برشاش يعني يجي بيسوي يبي يلعب ورقة في ايش صاير؟ ورش لفوق حول 33 واحد. طوالي مباشرة طلع أوباما في القناة الفضائية حقت أمريكا وقال إن هذا الرجل إيش؟ عمله عمل إرهابي. قال كذا؟ رد يا إخوان، قال كذا؟ لا ما قال كذا. أجل أنتم ما شفتوا المقطع الله يجزاكم خير. اللي قال نعم ما شاف المقطع. ما قال كذا لأنه أمريكي ونصراني، ما قال كذا. وش قال؟ قال إن هذا الرجل إيش؟ مجنون، بالإنجليزي كريزي. لكن هل نسبوا هذا العمل للنصرانية؟ ردوا يا إخوان، ما نسبوه. باب الفاتيكان يقول هذا من العدل. لو قام نصراني ولا يهودي ولا من أي فرقة وسوى عمل وإساءة للناس وقد يسمى عمل إرهابي، هل ينسب للفئة من الناس سواء كانوا يهود أو نصارى أو غيرهم؟ قال البابا نفسه لا، قال وكذلك الإسلام لا ينسب له أي أذى. الإسلام دين رحمة ولا دين عذاب؟ رد يا إخوان. دين رحمة. الإسلام يحب الأذى ولا رفع الأذى؟ يحب رفع الأذى. ولذلك نرجع لحديثنا في صحيح مسلم، يقول صلى الله عليه وسلم بينما رجل يمشي في طريق، طالع من نبهة رايح الوين يا شيخ عبد الله؟ رد يا شيخ عبد الله. للواديين لأنك في الواديين. لا راح الخمس مشيط أخوي. والشيخ عبد الله لأنه في الواديين يقول راح الواديين. طالع من نبهة وراح 5 مشيط، وفي طريق 5 مشيط طالع الساعة 6 5:30 مع طلوع الشمس، الشارع فاضي، لكن البارح كان هواء. البارح كان ايش؟ هواء. وإذا قص مثل ذا طايح في الطريق. هذا طاح في الطريق ما يؤذي الناس؟ يؤذيهم ولا ما يؤذيهم؟ يقول هذا الرجل فعندما مر ورأى الغصن قال في نفسه لأميطن هذا الغصن عن طريق المسلمين حتى لا يؤذيهم. وفي رواية لأميطنه عن طريق ايش؟ عن طريق ايش؟ الناس. ايش معنى الناس؟ الناس معناه يا اخوان المسلم وغير المسلم. إذا سمعت في القرآن يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، الخطاب للبشرية كلها. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له، للبشرية كلها.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي إلى آخر الآيات. الشاهد أن هذا الرجل قال أميطه عن طريق الناس، وفي رواية عن المسلمين حتى لا يؤذيهم. أسألكم، هذا العمل اللي ما أخذ منه ولا دقيقة ونص، اللهم نلبق السيارة وفتح الباب وشال العرق ووخره، كم أخذ دقيقة يا شيخ عبد الله؟ كم أخذ يا إخوان؟ أنا أجزم أنه ما يتعدى دقيقتين، لكن هالدقيقتين اللي جت بنفسه شيء على المسلمين أو على البشرية. ما هو الناتج من هذا الكلام، من هذا الفعل؟ الناتج اللي كلنا حاضرين نعرفه وشو؟ ها؟ لا النتيجة اللي يعرف انه يعطيه جائزة. ارفع الوالد. لا اللي ايه ها؟ نعم، يقول صلى الله عليه وسلم جزاك الله خير، واحد لازم من الصغيرين، تعال يا وليد الصغير ذا صغير، تعال جزاك الله خير، بعدين ان شاء الله اذا خلصنا نعطيك انت جائزة بعد، الله يصلحك. قل امين، جعلك امام للحرم. قل امين. يلا عط عمك. يقول عليه وسلم رأيته يسبح في أنهر الجنة بعرق شوك أماطه عن الطريق. يسبح بين يعني وين دخل؟ رد يا إخوان. الجنة. طيب هذا الرجل عالم، رد يا إخوان، ثري من الأثرياء في المملكة ولا في الخليج العربي والعالم الإسلامي، رجل عادي. الرسول صلى الله عليه وسلم قال رجل نكرة، يعني أي رجال. يعني يبين لنا هذا الحديث أن الإسلام يريدك أن تبعد أي أذى عن إيش؟ ها يا إخوان؟ لا، مو عن المسلمين، عن البشر كلها، البشر كلها، لأن الحيوانات هي حيوانات، إذا بعدتنا الأذى لك أجر وما لك أجر. رد يا إخوان. واحد يمشي طالع للواديين على قول الشيخ عبد الله مالح، وطلع الجبل حق البحلة، وش اسمه اللي عندكم؟ مو البحلة، الحبلة، إلى الفتح هذه تورطني زين. وطالع الحبلة ولا شمس وحر وعز الصيف على قولهم عندنا، وعندكم ما في صيف، عندنا في الرياض 51 درجة حرارة. ولا الرجال كان والله هاك الكلب قاعد على السيارة ويلحس اسفلت، والكلب دايخ مرة، وتذكر مع قرود صحة، وجاء وصبها الكلب، كرمكم الله، صبها الكلب وشرب الكلب، شرب. وش رأيكم هذا العمل ايش يسوي؟ ها يا اخوان، في صحيح البخاري يقول عليه وسلم بينما امرأة زانية بغي من بني إسرائيل. طيب ايش أجاب كلمة بغي؟ من يعرف يعطي جائزة 500 ريال؟ لماذا قيل كلمة بغي؟ كان امرأة زانية وانتهينا بس. قال ابن عثيمين بغي أي لم تتب من زناها، يعني مستمرة، ومحل استمرار. يقول عليه وسلم كانت تمشي في طريق فوجدت ايش؟ لا وجدت بئر. يقول وجدت بئر، يوم وجدت البئر هذه عطشانة الحرمة، فنزلت البئر وشربت من البئر. بعدما خرجت يوم طلعت الحرمة من البئر وش لقت؟ وجدت في الخارج كلب. الكلب يقدر مثلي كرمكم الله ومثلك ينزل البئر؟ رد يا اخوان. لو نزل لا ما عاد يطلع صح ما عاد يطلع، يموت ولا ما يموت. الكلب نزل ما يقدر. فالحرمة يوم طلعت شفت الكلب يلهث يأكل الثرى من العطش. قالت في نفسها لقد بلغ هذا الكلب به من العطش ما ايش؟ يعني يسمونه باللغة العربية عندنا ماذا يسمى؟ من يعرف؟ شعور ايش؟ شعور متبادل. يعني حست المرأة ذي حست بما يحس به ايش؟ معقولة مرة بشر إنسان تنزل مستواها الكلب وتشعر بما يشعر بالكلب؟ رد يا إخوان. لا هل معقول أنا أنزل شعوري لهالكلب ذا؟ رد يا إخوان. هذا الشعور أصلا هو دخلها الجنة، هذا الإحساس اللي عندها، لأن قالت لقد بلغ بهذا الكلب ما بلغ به إيش؟ من العطش، من الظمأ. طيب وش تسويني حرمة؟ ماذا تصنعين يا امرأة؟ قال فنزلت البئر. وش سوت؟ في رواية أخذت خفها. طبعا كرمكم الله الخف معروف غير هذا مفتوح، الخف اللي يكون على شكل مثلا وعاء. وفي رواية شقت نطاقها. يقول فخرجت، ملت الخف أو ملت النطاق فخرجت وسقت الكلب. وش نص الحديث؟ في روايتين كلها في البخاري. يقول صلى الله عليه وسلم فسقت الكلب فشكرها فغفر الله لها فأدخلها الجنة. من اللي شكرها؟ من يعرف يا إخوان؟ شكرها يقول ابن عثيمين ما قلتم، شكرها يعني الله شكر صنيعها فأدخلها الجنة. لكن في رواية أخرى فشكر لها.
من اللي شكر لها؟ لا ارفع ايدك نعطيك جائزة، في جائزة ما زالت الجوائز موجودة. أي بني بطاقية مخرقة صحراوي، ها؟ صح، ما شاء الله عليك، صح، جزاك الله خير. يقول الشيخ الله يرحمه ابن عثيمين فشكر لها أي الكلب كرم الله شكرها. طيب الكلب يشكرها يا إخوان؟ هل الكلب يتكلم؟ ها ردوا يا إخوان. ما يتكلم، ما يعرف لغة الأوادم الكلب، لكن كرم الله يقول ابن عثيمين من الذي علم بشكر الكلب المرأة؟ الله. الذي أنطق النملة لسليمان، الله ما نطق النملة لسليمان؟ قالت نملة يا أيها النمل إيش؟ ادخلوا مساكنكم. تكلمت ولغة عربية فصحى. يقول ابن القيم واستخدم جميع أدوات اللغة حقت أيام المنادات وكذا كلمات. لو تسمع كلام ابن القيم هالعبارة ذي اللي قالتها النملة، يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنود. طيب هذه في قلبها رحمة على من؟ ها يا إخوان؟ على جماعتها، يعني لا تريد أن يمسهم إيش؟ هذا. أنا بسألكم بصراحة، وحنا تصرحنا بهالحديث الآن وصار واضح، الحرمة اللي أكرمت الكلب وتسببت في منع الأذى عنه ادخلت الجنة. طيب لو تجي واحدة حرمة ثانية تذي الحيوانات، وين تروح؟ ايش هوايات أذية الحيوانات؟ النار. وش الدليل؟ كلنا نعرف من يوم احنا بخامسة ابتدائي، من يوم أذكرها والله ما أدري هو بخامسة أو رابعة ابتدائي، الكلام ذا يمكن عام 89 هجري 1300 أو 87 هجري ناسي، لكن أذكر أخذنا مادة في الحكومة جزاه خير وزارة المعارف، كان وزيرها الله يسكنه في الفردوس الأعلى، قول آمين، الملك فهد كان هو وزير المعارف، أعطونا مادة اسمها الحديث. مادة اسمها الحديث. وش الحديث ذا؟ يقول صلى الله عليه وسلم رأيت في النار امرأة حبست، مو بس في النار، لا حبست وين؟ داخل النار. رأيت في النار امرأة حبست في ايش؟ ارفعوا صوتكم. هرة. وش معنى هرة؟ بسة. وش معنى بسة؟ قطة. وش معنى قطة؟ كات، لأن شاشة تلفزيون كل يسمع، حتى الأمريكي نقول له بالإنجليزي كات. بسة. هل اللي حبست البسة دخلت النار. طيب ويرسل طيارة بغير طيارة تقتل الناس، ايش مصيره يوم القيامة؟ شفتوا الأذية كيف؟ مسألة خطيرة ولا خطير؟ ردوا يا إخوان. فلذلك أنا عمري تقريبا، الله قولوا ما شاء الله، قولوا ما شاء الله، الله يمتعني على الطاعة إياهم، قولوا آمين. مولود بعد هتلر، بعد الحرب العالمية الثانية مولود، ومر بعمري طويل. أنا يا سليمان جبلان أعرف الآن من ذاك العمر وأنا عمري 6 سنوات بدأت أوعى، يعني أعي، أو 5 سنوات أو 4 سنوات إلى الآن فوق 50 إني أنا أذية ولا ماني أذية. أعرف ولا ما أعرف؟ رد يا إخوان. جماعة المسجد يعرفون أن فلان أذية ولا ما يعرفون؟ ردوا يا هلبها. يعرفون ولا ما يعرفون؟ متى يعرفون؟ يعرفون أذية. تقاعد وكان من أول يصلي في الدوام، وإذا جاء من التعبان ما جاء صلى العصر ويصلي، صار فاضي متقاعد، صار يصلي كل فرض وين؟ في المسجد. ويجي الظهر خلاص متقاعد وما في إمام، تأخر الإمام، وش يبدأ يسوي؟ رد يا إخوان. يبدأ ينقنق. وين إمامكم؟ إمامنا له 20 سنة يا أخوي. بس وينه؟ قال والله طيب مثلي كنت تداوم. قال لا مو على كيفه، تعال يا فلان. يجيب الثاني تعال، ويسوي إيش؟ المسجد هاجد 20 سنة لأنه كان إيش؟ رد يا إخوان. كان يداوم، يوم تقاعد صار أذية ولا مو أذية؟ رد يا إخوان. صار أذية. بعض الناس يتقاعد ويصير أذية، مو على المسجد، حتى على جيرانه. يحط على قولهم، على قول كذا، أنا عشان بقعد لازم أقعد على قول الشيبان، يحط رجل على رجل ويبدأ أذية، مو حتى على جيرانه، حتى على عياله وعلى أهل بيته. فلذلك هذه القضية حساسة جدا. الأذية ممنوعة بالشرع بالقرآن، في آية واضحة قال الله فيها عن الأذية، من يعرفها نعطي جائزة. نص واضح عن الأذية. ويا ويل اللي يذي، الله بالقرآن يقول يا ويلك اللي تذي. ها نبي من الشباب، أنتم عاد ما شاء الله مشايخ، الله يجزاكم خير، نبغى غير اللي في الغمارة، نبغى اللي في الصندوق ورا. أي ولد ابني، احنا نبغى الشباب. تعال ما شاء الله عليك، تعال مطلعك في التلفزيون أنت ما شاء الله، الله يصلحك، قولوا آمين. صغيرين دول خير وبركة، الله ينبتهم نبات حسن، قولوا آمين. ولد صغير سلمت عليه، قلت له شوفوا يعرف إنجليزي ولا لا؟ قلت له what is your name؟ قال 10 years. what is your name يعني وش اسمك؟ قال 10 years يعني أنا أقول له شو اسمك ويقول عمري 10 سنوات. لا والله لا والله، الله يصلحك، قل آمين. حب راسي، تبادل المصالح، تبادل المصالح. الله قل آمين، يجعلك إمام للحرم، قل آمين.
طيب ما هي الآية ونعطيك جائزة؟ والذين يؤمنون ارفع شغال. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات. ما في صوت، ما في صوت، تسمعوني يا إخوان؟ ما في صوت. تعال والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. صفقوا يا إخوان. والله يا شيخ عبد الله معليش اسمع لي 500 نصها لك ونصها علي، نصها علي أنا وياك يستاهل 500 وهذه حبة راس. تحية له الشاب، الله يجعل إمام للحرم، الله يجعل إمام. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد ايش؟ كملوا لا يا إخوان. فقد احتملوا بهتانا وش بعد؟ مي سهلة يا إخوان، مي سهلة. بعض الناس والله شوف أنا أتكلم، أنا فرحت يوم قالوا لي في قناة فضائية، لأن أتكلم على مستوى العالم الإسلامي بل العالم كله، لأن إسلامنا وديننا دين إيش؟ إسلامنا دين سلام ولا مو سلام؟ الحمد لله قبل 3 أسابيع أوباما رئيس أمريكا طلع وتكلم عن الإسلام، لأن تعرفون بينتخبون ذا اللي عنده عصبية ضد المسلمين إيش اسمه؟ ها؟ ترامب. فهو رد عليه، أوباما رد عليه قال تعال في التلفزيونات الأمريكية وطلع في التلفزيونات العربية قال تعال الإسلام من قال لك إنه دين أذية؟ الإسلام تحيته عنوانه، الإسلام تحيته إيش؟ عنوانه. إيش تحية الإسلام يا إخوان؟ السلام عليكم. حين إذا رحنا أوروبا وأمريكا، أنا توي جاي من الصين، توي جاي مالي أسبوع أو 10 أيام، ما نعرف المسلم إلا بإيش؟ إذا اشتبهوا علي. أمس ركبت طيارة ولا كابتن عربي يعني دم عربي وفيها المساعد حقه عرفني جزاه الخير وأنا جايكم. لا والله ماني جايكم. وين؟ لا من القصيم الجدة. يوم جيت سلمت على المساعد عرفني وحبني وخمني وجه على ذا وبحب راسه، فالمهم حبيت راسه. فالأخ المساعد قال يا شيخ سليمان ترى هذا خواجة. اي والله. قلت والله؟ قال لي والله خواجة، حبيت راس خواجة الله يجزاك خير. قلت والله أخوي دمه عربي. قلت تكفى اسأل الله يخليك، أنا بتكلم وترجمة، اسأله هو ما له عرق عربي؟ العرق دساس ولا مو دساس؟ رد يا أخوان. قلت له اسأله ما له عرق عربي؟ قال إلا جدتي مغربية. يقول جدي أتزوج مغربية وصار جدتي مغربية. قلت شكلك باين عليك عربي، عساك مسلم؟ قال لا. بدأت أتكلم عن الإسلام وأتكلم عن أمريكا الجنوبية، طلع برازيلي طبعا وأتكلم له. المهم تأثر الرجل مرة. قلت إيش رأيك تزورنا ماي مذر في مكة يعني بمكة وتجي تشوف الحرم والكعبة وكذا، أتكلم عليه. وبدأت أتكلم عن الكعبة كيف أولى يؤمها الناس كيف البشر. والمهم رحت جزاه الخير أكرمني وركبني درجة أولى، أنا كنت سياحية وحطني أولى جزاه الله خير. المهم يوم جيت نازل ويجي مساعد الطيار قال يا شيخ سليمان ورطتنا وحجازي. قلت ايش فيه؟ قال الرجال بينزل الطيارة يروح مكة. قلت نعمة. قال يا حبيبي مو مسلم يا أخي تورط فيه، شوف لنا حل. قلت اتصل لك على حد المشايخ لا يضيق صدرك ولا تكدر. لكن شوفوا طوالي أحب ايش؟ أحب الإسلام. بينت الإسلام دين سلام. أوباما يوم قال تحية الإسلام هو صادق وتكلم. ادخلوا اكتبوا كلمة أوباما قبل تقريبا 2 أسبوعين أو 10 أيام، شوفوا كيف مدح الإسلام وهو غير مسلم، لأنه فعلا الإسلام دين من يا إخوان؟ الإسلام دين من يا إخوان؟ ها؟ دين من؟ لا الإسلام دين من؟ دين الله. قال الله تعالى إن الدين عند الله الإسلام ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن ايش؟ يعني دين الأنبياء كلهم ولا بس محمد؟ ها يا إخوان؟ الأنبياء كلهم، كل الأنبياء دينهم الإسلام. فإذا جيت تتكلمني عن الإسلام يقول لك الإسلام ترى دينك، يقول لك لا تكن مؤذيا فإن البشر من طبيعتهم يكرهون المؤذي ويحبون ايش؟ ضد المؤذي ايش يا إخوان؟ ها؟ غير المؤذي النافع. أبعطيكم على سبيل الحشرات. في حشرات مؤذية ولا ما في؟ وش الحشرة المؤذية؟ البعوضة. وش بعد؟ الذبانة. صح ولا مو صح؟ طيب في حشرة نافعة؟ وش هي؟ النحلة. سورة كاملة في القرآن سورة ايش؟ النحل. شوف سورة طويلة اسمها باسم نحلة. أنت مرة من المرات امسك لك نحلة وحطها في الميزان. شيخ عبد الله مالح كم يجي وزنها؟ تقريبا ها؟ تقريبا يا شيخ عبد الله كم يجي وزنها؟ نحلة امسكها وحطها في الميزان كم يجي وزنها؟
جرامين؟ هذه والله نحلة دبية، هذه نحلة الجنوب من كثر ما تاكل من شجركم، احنا في القصيم نص جرام. صحيح ما تيجي شيء. هالنحلة اللي ما تيجي نص جرام الله نزل صورة بكاملة. وكلكم اللي حاضرين متزوجين كلكم إذا رجعتم حتى الشيبان اللي معنا خلوا يجرب إذا راح لزوجته الليلة وهو تحت وزوجته فوق يناديها يقول لها يا نحلة وش رأيكم؟ ردوا بصراحة وش رأيكم؟ ردوا على الجنوب تستانس ولا ضيق صدرها؟ أنا جربت يا حبيبي، ناديت زوجتي قلت يا نحلة جت طايرة فاردة جناحها، لأن عارفة النحلة ضارة ولا نافعة؟ النحلة يا حبيبي تطلع عسل، عندكم العسل الأصلي أعطانا إياها بالروز الله يجزاه خير، أقل شيء الكيلو حقه بكم يا شيخ عبد الله؟ أقل شيء 1000-2000 ريال، ويطالع منها النحلة لأنها نافعة، يخرج من بطونها ما هو إيش؟ شفاء للناس. لكن اللي ذكرت اللي قبل الحشرة الضارة وش هي؟ الذبانة، أحد يحبها؟ جرب بعد شهرين إذا رجعتوا لأهلكم ناد على حرمتك قال لي ذبانة. شوف شو تقول لك. تقول ايش تبي يا دبور؟ الجزاء من جنس العمل، صح لا يا شيخ عبد الله؟ لأن عارف أن الذبانة ايش؟ مؤذية، الطوسنداريا، الملاريا، البلهارسيا، السعالة، أمراض تنقلها البعوض القشرة، والحمد لله ربي قصر عمرها. أكبر شايب ذباني كم عمره؟ اسأل حقنا اللحية كم يا شيخ عبد الله؟ 15 يوم. أكبر شايب ذباني ذا 15 يموت طوالي. فلذلك لا تكن مؤذيا، احرص دائم أن تكون إيش؟ نافعا غير ضار. المضرين ما أحد يحبهم أيا كان من نوع الضرر. الولد الله يصلحه قرأ علينا الآية والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير إيش؟ نوع الأذى هنا في الآية وشو؟ حتى نوع الأذى في صحيح مسلم عندما قال حتى لا يؤذي المسلمين. وش يقول ابن عثيمين الله يرحمه؟ يقول الأذى قد يكون معنوي وقد يكون إيش؟ قد يكون إيش إخوان؟ حسي. قد يكون معنوي وقد يكون حسي. اللي يجيب لنا عن الأذى الحسي والله أنه يستاهل جازية، بس هذه يا شيخ عبد الله أنه بصرفها على 100. ترى أنا اتفقت أنا وياك بالنص ما يخالف. وقروش أنا عند ابن روزة باقي لي عنده قروش يعطيك إياه. أنتم معي؟ من يعرف الأذى الحسي؟ معروف. تعرفون الأذى الحسي؟ رد يا إخوان، أحد يعرف الأذى الحسي؟ قال ابن عثيمين الأذى أذين نوعين، أذى معنوي وأذى حسي. الأذى الحسي شلون؟ تمشي بطريقة السودة ولا بطريقة الفرعة ولا أي طريق في الواديين وتجي تأخذ دوار غصبا عليك وتخطي، فرع الونية الثاني إيش يقول لك وأنت خطيت عليه؟ إيش يقول لك؟ رد يا إخوان إيش يقول؟ يقول لك شكرا ثانك يو. وإيش يقول؟ إذا كان مؤدب مرة مؤدب يقول إيش معناه هذه؟ يعني خبل. يقول لك كذا. هذا أذى إيش؟ أذى حسي. هذا يسمونه أذى حسي، يعني مشاهد بالعين، أذى حسي. طيب الأذى المعنوي إيش هو؟ الإسلام نهى عن الأذى المعنوي. إيه يا بني أبو النظارات أنت؟ أيوه تفضل. لا هذا لفظي. معنوي يعني من الداخل. أيوه الشيخ أبو عقال أنت كذا. لا هذا معنوي. لما تجي واحد يلف عليك وتصقعه بشون تسمونه عجل أنتم؟ تسمونه يا شيخ عبد الله؟ صميل. أي لما يلف عليك أصقع رجال، هذا يسمونه هذا حسي ما يجوز، حرام. يا ويلك إذا صقعت راسه يا ويلك من الله ثم من الحكومة. أي عمي آخر واحد. أي ها صح اللي قال تو اللي قال. ما الحسد هذا معنوي ولا حسي؟ الحسد مقر وين؟ في العين ولا في القلب؟ رد يا اخوان. في القلب. طيب الرسول عليه الصلاة والسلام قال لا يتناجى اثنان دون ايش؟ الثالث، فإن ذلك ايش؟ يؤذيه. هذا نص الحديث. شيخ عبد الله هذا حسي ولا معنوي؟ معنوي. انا قاعد في السيارة ورا وقدامي عبد الله مالح وسعيد بن روزة فيتكلمون مع بعض وانا قاعد ورا، شرعا هذا يجوز ولا ما يجوز؟ رد يا اخوان. لا يجوز شرعا. لماذا؟ وهذا يحصل دائم. بعض الناس التي ترى ما ينتبه المسألة. حتى ذهب أهل العلم، شوف ذهب أهل العلم إذا كنتوا اثنين عرب ومعكم واحد هندي تتكلمون ايش؟ عربي وهو هندي، يدري عنكم ولا ما يدري؟ رد يا اخوان.
ما يدري. بعض أهل العلم يرى أنك ما تتكلم وهو ما دامك موجود، حفاظا على إيش؟ حفاظا على شعوره. هذا يسمى الأذى المعنوي، أنك الشريعة جت تحافظ حتى على مشاعر وأحاسيس الناس. وحنا جربنا أذى حسي، أذى يقول ابن عثيمين كما يقولون لفظي. لما واحد يلف عليك في السوداء ولا في إشارة أبها العامة ويقول لك ما تشوف يا غزال، ايش رايكم؟ عبد الله مالح تستانس ولا ما تستانس؟ رد يا اخوان. يقول لك ما تشوف يا غزال، ايش رايكم؟ تنبسط اخي، ما تشوف والله ما شاء الله عليك يا الحصان انت، تنبسط ولا ما تنبسط؟ لكن لو يقول لك ما تشوف يا حمار وش تقول له؟ رد يا اخوان، جاوبوا بصراحه، وش تقول له؟ اقل كلمه اذا كنت مؤدب، انت مؤدب، تقول يا اخي احترم نفسك، يا اخي احترم نفسك. ليش؟ لانه اذيت ولا ما اذيت بالكلمه؟ مدرسين انا الافاضل، معنا مدرسين، تبي واحد مدرس يرفع ايده، مدرس انت استاذ يعني. لما تقول للطالب قم يا بطل، اوقف يا استاذ اوقف عشان نعطيك جائزه، انت مدرس ايش؟ حطوه ميكروفون يا اخوان. بس المخيم ذا ما في الا واحد مدرس ولا رايحين في الاجازه هاجين؟ اي والله ما شاء الله ما في الا واحد. انت مدرس رياضيات ولا احياء؟ يعني تعرف تاريخ الذبانجه غريب ما تكلمت يوم سالنا. اي استاذ لما تقول للطالب تكلم يا بطل بصفه انك مدرس في التعليم، ايش رايك الطالب وش يصير له؟ روح المعنويه ترتفع طبعا. صح؟ صحيح. تتكلم يا شاطر، ايش رايك؟ هذه يسمونه الدافعيه، اثاره دافعيه الطلاب. يسمونه ايش؟ اثاره دافعيه الطلاب. طيب لما تقول للطالب ما تسمع يا هيث الاربد، تعرفون هيث الاربد يا اهل الجنوب؟ احنا قلنا عندنا هناك في نجد، تعرفونها؟ ايش رايك لما انت تعرف، انت من مصر ولا سعودي؟ مصري. في مصر يعرفوا الهيث الاربد؟ لا. طيب لما تقول له يعني تقول له قوم يا كسلان، رد يا استاذ. لا لا هذا يحبط الطالب. ايش يسوي به؟ احباط. يعني كما يقولون يدمر معنوياته ولا ما يدمرها؟ لا صحيح يدمر. طيب في مدرسين يقولون هالكلام، خليك صريح. في طبعا. في ولا ما في؟ في. ابى اقول لكم القصه معليش اسمح لي. قريبه لي قالت، تقول لي انا قريبتي يعني من محارمي، تقول لي يا شيخ احنا في الطابور الصبح حق المدرسه، البنات في الطابور حق المتوسط الثانوي، حتى عندكم الاولاد يا استاذ اذا وقف الطلاب الصبح مع بعض ايش يسووا؟ يسولفون، يتكلموا مع بعض. صح؟ كيف حالك يا محمد؟ ايش رحت البارح الطازج والله شفنا، يتكلمون. تقول يا تقول لي انا قريبتي ذي، تقول لي يا شيخ وحنا واقفين نتكلم بنات طابور 600 بنت وحنا نسولف بنات ثانويه عامه يتكلمون، اذا تكلموا يطلع صوت ولا ما يطلع صوت؟ يطلع صوت طبيعي يطلع صوت. الين ما تيجي المدرسه ولا يقول فجت المديره، تقول لي هي تقول جت المديره ومعها الميكروفون، قالت اسكتوا يا خرفان. اسكتوا ايش يا خرفان؟ قالت لي دي قريبتي، هي بنت اللي تكلمني بنت، قالت لي يا شيخ يجوز تقول لنا اسكتوا يا خرفان؟ قلت لا والله انها غشيمه ولا عندها فهم في اللغه العربيه. قالت كيف؟ قلت المفروض تقول لكم اسكتوا يا عنزات لانكم مؤنث. صح ولا مو صح؟ ردوا صح ولا مو صح؟ صح يا استاذ؟ صحيح. لان الخرفان ايش؟ مذكر والبنات مؤنث. قلت المفروض تقول لكم اسكتوا يا عنزات. قلت كيف؟ قلت لا نمزح عليكي، هذا غلط منها، غلط واضح. تقول 600 بنت في الطابور، مديرة ثانوية عامة، اسكتوا يا ايش؟ يا عنزات. رد يا استاذ، وش رايك بهالمديرة؟ هذه هي الرأس. ها؟ إذا خرب رأس المدرسة خلاص المعلمين. صح ولا مو صح؟ سمعتوا كلام استاذ؟ يقول إذا كان المديرة تقول هالكلمة، المدرسين ايش بيقولوا أجل المدرسات؟ ها؟ فلذلك الله قال في القرآن قل لعبادي يقولوا التي ايش؟ أيهما أحسن؟ قم يا غزال ولا قم يا حمار؟ رد يا اخوان لا تضحكون، صحيح والله. أيهما أحسن تقول ولدك تعال يا الهيس الأربد يا الكسول يا الطقعان قم، ولد قم يا بطل يا رجال يا أسد قم، أيهما أحسن؟ كم من الآباء نسمعهم. أنا في السوق لي 30 سنة أبيع واشتري في سوق الخاسقية وفي الرياض وفي جميع الأسواق، واسمع آباء بذني زي كذا يسبوا ولده قدام الناس. هذا يدمر يا أستاذ، يدمر معنوياته ولا ما يدمرها؟ يدمر طبعا. ردها. يدمر. أتحدى واحد منكم والله لا أعطيه، مو من عبد الله مالح، من جيبي الخاص لا أعطيه 10,000 يرفع ايده يجيب لي كلمة فيها أذى قالها الرسول عليه وسلم. أحد منكم يرفع ايده؟ رد يا اخوان. أتحدى أي واحد حتى خلف الشاشة حتى من الغربيين الأوروبيين يجيبوا عن محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم قال كلمة فيها أذى صلى الله عليه وسلم،
كان يقول ايش يا اخوان؟ الرسول ايش كان يقول؟ كان يكون اطيب الكلام، كان يقول عليه وسلم اطيب الكلام. يقول والله ما رايت خلقا احسن من خلق من؟ محمد. والذي مدحه بالخلق من المدح يا اخوان؟ الذي مدحه ملك ملوك. نون والقلم ايش؟ كمل يا استاذ. وما يسترون. وش بعد؟ ما أنت بنعمة ربك بمجنون. ايوه. وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم. وإنك لا ملك ملوك يأكد مني، يقول أنت يا محمد أخلاق عالية. طيب احنا تعال شوف بعض ربعنا الله يهديهم، وأنا مجرب أنا أعيش في الناس. يا ويلك تلف على واحد بس، جرب وشف ما تسمع إلا أنت لعن أنا والله يلعنوني، والله واحد لعني قبل كم يوم في أحد المدن. قلت أخوي إيش سويت أنا يا أخوي؟ أنا بشر، أخطي ولا ما أخطي؟ ردوا يا أخوان. عبد الله تخطي ولا ما تخطي؟ كل ابن آدم إيش؟ خطاء يا أخي. أخطأ واحد عليك في السيارة، جرب يا أخي جرب. أنا جربت والله، يخطون علي ويلف علي. واحد كويتي في الكويت، شوف في الكويت شاب دوار. الدوار في النظام انك تكون الدوار لك ولا له؟ اذا كنت داخل الدوار لك ولا له؟ الدوار لي. وماشي ويجي هو الشاب ذا صغير يكون عمره 16 17 ويطيح لي الرفرف حق الجمس، يعني طخه وانفك، يعني الحمد لله بس يركب ولبق وينزل الولد خايف. قلت وراك يا وليدي على قول الكويتيين لاني انا في الكويت. ليش يا معود؟ وش هذا يا معود؟ والله سامحني شيء. وخاف الولد ضعيف. قلت وراك. قال والله امي قالت لي تعال بسرعه. قلت تعال بسرعه تعدم الناس الله يجزاك خير. قال تكفى شيخ سامحني. قلت بسامحك بس ابيك تقول الصدق. قال والله قول الصدق. قلت من المخطي انا ولا انت؟ قال والله انا المخطي. قلت طيب خلاص بسامحك بس بسؤال ثاني. قال نعم. قلت انت تصلي الفجر مع الجماعه؟ قال ها. قلت تصلي الفجر مع الجماعه؟ قال والله يا شيخ يعني ها. قلت شلون هذا مشوي لحم ذا، تصلي ولا ما تصلي؟ قال يعني ها بعض المرات. قلت شوف بسامحك بس بشرط. قالوا شو؟ قلت ابغاك تعاهدني اني من الان للسنه الجايه ما تفوتك صلاه الفجر. قال والله اصلي 10 سنين 10 سنين اصلي. ابشر اسرح يا باشمهندس، في جائزه يا اخوان، جائزه للباشمهندس، جيبوا لنا جائزه بسرعه. انتم معي؟ فعود نفسك الا تكون اذيه. الاخوان قالوا لي لازم تخلص 8:15. والله وبالله يا اخوان اني سمعت بالحرم باذني من يؤذي الناس. ليله 25 زحمه الحرم ولا مو زحمه يا شيخ عبد الله؟ وقت الغروب الناس تحط ايش؟ تحط السفر، وكل حاط سفرته وكل يبي يكسب الاجر. هذا يجيب سفره يحط عليها 10 صحون، وهذا يجيب تله قهوه ثلاجه قهوه. وانا قاعد اقرا وقدامي رجال يقرا بجنبه ولد صغير يمكن عمره 4 سنين 5 سنين. الولد قاعد متربع ويلعب مع نفسه على فرشه الحرم في السطح. الاب الله يهديه قام ومشي. الولد وهو يلعب بعد تقريبا 4 دقائق أو 3 دقائق التفت ما لقى أبوه. الولد فزع. عشان إيش؟ عشان أبوه، بس شاف أبوه يمشي. في يوم شافه من الفرحة وش سوى؟ قام يركض عشان يبي يلحقه. أثره هو قايم يركض، الرجال اللي قدامنا قاعد يحط إيش؟ السفر حقت إيش؟ الإفطار، والترامس حقت إيش؟ الشاهي. المهم قام يركض الولد ودق ثلاجتين أو 3 ثلاجات شاهي وطاحت على السفرة وانكبت القهوة. اللي يفرش السفرة ليلة 25 وبيكسب الأجر. وش قال للولد الصغير اللي طيح الثلاجات؟ ماذا تتوقعون قال لهذا الولد الصغير؟ ونعطيكم جائزة اللي تجاوبون. تفضل. ها؟ الله يصلحك. ما شاء الله عليك، والله انك حبيب باين عليك. هذا الواجب، صح كلامك صح، هذا المنطق والعقل. هي ولا انت؟ ها؟ صح. عصب عليه وش قال؟ قد يا الكلب يا الحمار. بإذني سمعته في الحرم يفرش عشان يأكل، يقول ولد صغير هالكلمة. طيب بسألكم يا إخوان، كيف نبعد عن هذا اللسان الكلام اللي فيه أذية وندخل فيه الكلام اللي مو أذية؟ اللي جاوب، وعندنا عبد الله الحمودي موجود راعي دورات، اللي جاوب الله أعطيه جائزة يا إخوان. كيف أستطيع هذا اللسان ذا الهبرة ذي أسحب منه كذا، أجيب شفاط، تعرفون الشفاط اللي يشفط، واشفط كل كلمة ميزينة ودخل كل كلمة حلوة. كيف؟ تفضل يا أخي. إيه أنت؟ أيوة بحاجتين. وش هي؟ ما شاء الله، صفقوا يا إخوان. صحيح ما شاء الله. والله ما أعطيت الميكروفون هذا عشان لازم يسجل في التلفزيون ذا. وين الميكروفون؟ راح الميكروفون ذا تعبان بينه. خلاص انتهينا. جوالي شيخ سم. أيوه ما شاء الله أنت هناك صوتك عندي.
ايوه خلاص خلص الوقت، باقي دقيقتين بسرعه. يكون بشيئين. اي اول شيء قلت الكلمه الدعاء ان الله يطهر لسانه. ايوه بالدعاء بالسجود والممارسه انه يصير يتكلم الزين كثير عشان ما شاء الله صف قول الصحيح. معك 400 صرف معك ترد لنا 400 تاخذ 100 خلاص المسامح بهاج خلاص موجود جيب يلا 400 موجوده. انتم معي؟ ادع انا والله اتكلم عن نفسي، اقسم بالله اني دائم وانا سارد اقول اللهم طهر لساني عن الكلام اللي ايش البذيء، اللهم اجعلني من يقول التي ايش ما تبيها. طيب اقول يا بالسجود اللهم اجعلني من يقول ايش؟ رد يا اخوان التي احسن. ابى اسالكم لو واحد بعطيكم تجربه، انا اتكلم عن نفسي، عمرت 107 6 5 قبل كم سنه يا شيخ عبد الله؟ ما انت جيد بالرياضيات شيخ عبد الله؟ عام 1405 بالضبط 32 سنه. ايش كنت اسوي؟ عندي مرايه اوقف قدام مرايه لاني راعي سوق انا وراعي محل ودايم معي جمس واروح الكويت والعراق، ما هنا دوله ما رحت لها لا في الجمس ولا في الطيران، ويجيني كلمات ويجيني فصرت اقعد قدام مرايه. من اللي في المرايه؟ رد يا اخوان انا لان في اثنين مصرقعين، واحد شاف المرايه يقول الله هذا انا، خويه اخذ قال له هذا انا اوكي انك اخذت المرايه الله يجزاك خير. فانا واقف قدام مرايه، انتم معي؟ واقف قدام مرايه والله يا اخوان انا جربت اشوفه خلال 32 سنه. ما تشوف يا حلو، ما تشوف يا حلو، ما تشوف يا عسل، ما تشوف يا قمر، انتبه يا حبيبي الله يرحم امك. الان بفضل الله حتى بناتي عيالي اتعودوا على الكلمه. اذكر احمد الان كبير رجال الله يحفظه، وكنت اسوق بالسياره عندكم هنا في ابها، يذكر عبد الله يمكن نجيه في الوالدين جزاه خير، فيلف علي واحد اقول ما اشوف يا حلو، ولدي احمد تعود لان الصغير يلقط منكم ولا ما يلقط؟ ردوا ها يا اخوان يلقط. والله بعض الاباء يقول ما شوف الحمار، ولد الصغير يقول يبا شوف الحمار طيب هذا عمره 4 سنين ايش عرف اصلا؟ ما يعرف الحمار، ما قد شاف حمار اصلا، لان الجيل التالي ذولا ما يشوفون حمير. صح ولا يا اخوان؟ احنا من اول نعيش بيوتنا كلها مليانه حمير. الان بعض الشباب اذا شاف البعير ايش هذا الوحش، خصوصا مدلعين ذولا قوم وجدي وهالطقه ذي الدائل ما يعني. انتهى الوقت يا شيخ انا ترى استرسلت ولا ما ادري. اي فالشاهد يا اخوان اقعد قدام، لا تضحك ترى هذه حقيقه، بس لا تشوفك الحرمه. لو شافتك اتصلت على ابوه قال زوجي انجن يكلم نفسه في المرايه، صح يا شيخ عبد الله؟ لا يشوفك احد، قفل غرفه النوم واقعد قدام مرايه واقعد 5 دقائق 10 دقائق. وصل عبد الله الحمودي موجود راعي دورات ووقف قدام مرايه تكلم كذا مع المرايه قدام. ابن الجوزي يقول ان ابن عثيمين ينقل عن كتاب ابن الجوزي، يقول ابن الجوزي كيف تعلم الوعظ؟ ابن الجوزي من اكبر الوعاظ، يقول كان يجمع حصى ويتخيل الحصى ايش؟ اوادم، فيتكلم معهم حتى صار عالم الامه ابن الجوزي في الوعظ. انت كذا اوقف قدام مرايه وعود نفسك، حتى لو حصل تجيبك على السياره ذي ما تشوف جزاك الله خير الله يجزاك يا اخي جزاك الله خير. ما لا تضحكون يا اخوان، ترى تتعود ولا ما تتعود؟ رد يا اخوان تتعود يا اخي. شوف الموظفين في الطيارات شلون كلامهم، المضيف اللي في الطياره شلون كلامه تعامل راقي ولا يدفك ويقول لك اقعد؟ ردوا. ليش تدرون ليش؟ لأن الخطوط السعودية، الخطوط القطرية، الخطوط الإماراتية، أي خطوط لازم المضيف الطيران يعطونه إيش؟ دورة. إيش يسمونها؟ ماذا تسمى؟ فن التعامل مع الركاب. فن التعامل مع الركاب. الطيارة متأخرة وتمشي في المطار شوي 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 تمشي. ليش الكابتن يمشي في المطار شوي شوي؟ ردوا يا إخوان ردوا، لأنه ما جاء وقت إقلاعها، لازم يقلع في الوقت المحدد، فهو يمشي بشوي شوي وفجأة يوقف. ليش وقف؟ أنتم ما ركبتوا طيارات؟ لا مو باقي وقت، جاي طيارة نازلة زين. المهم يوم وقف الطيارة صار يعني اتصال انك لابد تتأخر 10 دقائق ربع ساعة أو 3 ساعة من البرج، لأن الطيارة بعيدة قبل ما تجي. يتأخر ربع ساعة 3 ساعة نص ساعة. الركاب متضايقين ولا متضايقين؟ رد يا اخوان متضايقين. ايش يسوون المضيفين؟ لا اول شيء يسوون، انا خبير طيران، انا كل اسبوع اركب 5 طيارات، اول شيء يوزعون عصيرات هذا كرم من الطيران الفلاني ولا الفلاني، ردوا عشان يهدون اعصابهم. فانت زي كذا حبيبي، هد اللعب. دخلت لزوجتك ولا زعلانه ومقفله على قولها المكه متنكه وقالت ما ابغى اقعد لك البيت، والله ما اقعد لك ولا لا الله يجزاك خير الفتحه، تعال منا عشان الفتحه انتم معي؟
انتم معي يا اخوان؟ صحيح والله، ترى هذا يحصل. انت يا شيخ انت متزوج انت يا شيخ؟ تعال ترى صحيح والله، تعال صحيح والله. الان الامارات، مو بالامارات، جمع اماره ايش؟ مو الامارات المتحده، جمع اماره، يعني امارات عسير، امارات اماره. زين طيب، الرجال ذا الطيب طبيعته بشر، رجال حرمته ولا مقفله على قولهم مكه متنكه، وقالت ماني قاعدت لك في البيت. طيب سلمت. هات ال 500 وين هي؟ ال 500 اشيلها معي. 500 حقت طيب ابد. لا صعب، بس ارجوك اتكلم بصدق يعني. نعم. يعني لا يكون عشانك في الشاشه وقدام الناس. لا قل الواقع اللي يبي يحصل لك في البيت لو قالت لك الحرمه كذا. طيب والله لازم نهدئها اول حاجه، لازم يكون في هنا نوع من التهدئه. يعني هذا كلام عام. السؤال كيف تهديها؟ هي ثايره، نجيب لها عصير، عصير زي الطياره. بغطي وجهي وياك بالشجره. والله ما شاء الله عليه. تجيب لها عصير وهي ثايره عندك، ايش يوديك المطبخ ويمكن ما تلقى عصير، ما في عصير. اذا كان المشكله مني انا او من الرجل نفسه ما تدري، جاي وهي مقفل، طالع من عند الصبح على اذاعه القران، جيت لها بعد الظهر على اذاعه مونte كارلو. ما تدري، جاءها اتصال من اختها، جاءها اتصال من صديقتها، جاءها اتصال من جارتها. يحصل ولا ما يحصل يا شيخ عبد الله؟ نعم. يحصل. لازم نهدئها ولا نترك الموضوع يهدأ شويه نوعا ما؟ انت موظف التعليم ما شاء الله عليك. ان شاء الله. كلامك مثقف. انا بكلام عام، الشباب ما يعرفون الكلام. انت تقولوا هديها، وهذا كيف تهديها؟ نحب على راسها. ما شاء الله، صفقوا له. صحيح هذا عين. طيب لو كانت اطول منك؟ اطول مني ناخذ كرسي. صحيح والله. ترى هذا عين. انا اسالكم، قلتها مره، شوف الرجال يعني نفرض اني انا لا مو زوجتي، شنو زوجتك؟ لا نفرض اصبر، نفرض مثلا انا الان يعني صارت حرمتي صارت توشني وانا واقف الان هشني مثلا، يعني مو انت حرمتي لكن مثال، يعني مثال. طيب هشتني يعني هشني زعلان. ايوه ليش كذا ليش؟ امسك قرب الميكروفون يعني. طيب ايش اقول له؟ حرمته الزوج ايش تقول له؟ تقول له شلونك يا عسل؟ وهذا اللي متعودين ايش تقول له؟ متعودين على لا صي والله، ايش تقول له؟ ليش سويت؟ ليش فعلت؟ ولا زعلانه مثلا؟ الان هي توش، الان يعني مع احترامي اخي وحبي تقديري، الان الحرمه توش علي، يعني هوش توش. اسالكم بالله لو انا وهي توش قلت كذا صفقوا لي الله يجزاكم خير. لو قلت كذا اسالكم بالله، الحرمه اللي واقفه ذي شيخ كلكم اللي في الغماره تزيد ولا تهدأ؟ ردوا. تدرون ليش؟ لاني الان امسك الله يجزاك خير. تعال الله يجزاك خير. لا وقف كذا، تعال. ما شاء الله هذا اقصر منك ما شاء الله. الان تخيلوا، ما تزعل بس والله ما تزعل. الان انا الزوج هاشتني حرمتي وانسدحت، زين، والان الحرمه انسدحت. الان لا تنسدح، الان انسدحت. انت الان الحرمه انسدحي. صفقوا يا اخوان. اسالكم بالله، يروح الزعل ولا ما يروح؟ رد يا اخوان. يروح الزعل. الان ابن طالب يقول الطلاق في المملكه 28%. ابن طالب امام الحرم خطبه شعبان 38. ليش؟ لان الرجال ما عنده الا اذيه. خلاص انا اوريكي، والله لوط على راسك، والله راسك ذا لوطه، اقعد. والحرمه تروح فيها ضعيفه. غلط يا اخوان. عندكم في الجنوب هنا، انا داخل على واحد في الجنوب هنا، لقيت محاضره في السجن ودخلني المدير، واحد قاتل حرمته، قسم بالله قاتل حرمته، انا قعدت معه. وش السبب؟ السبب انه ما انسدح. لا تضحكون، صح ولا مو صح يا شيخ؟ تصور حرمتك تهوش وانت منسدح. تهوش من؟ ردوا يا اخوان، الان الحرمه واقفه ايش طولها وتهوش. يعني حين طيب الرسول قال اذا غضب احدكم ايش فليجلس، وبعدين كان جالس. هي الان راضيه تنسدح، انا ايش اسوي؟ لا لا حط الميكروفون. هي راضيه تنسدح، انا ايش اسوي؟ ردوا يا اخوان.
انا انسدح والله ما يصير مشاكل. انا جربت يا اخوان اللي رحت لبلجيكا بروكسل وهولندا امستردام، رحت الى دول اوروبا وادخل في مراكز الدعوه. انتهى الوقت طياره بوقع على الله يجزاك خير. فالله يا اخوان الا ياتي منا اذيه. نصيحه خليك دايم ما تؤذي احد. حتى النمله، انا بنت ولدي حفيدتي بنت عبد العزيز الله يصلحها تجي تقول كذا بالنمل، قلت لا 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 دينا لا، حبوه النمله، لان يجوز قتل النمل وهي ما تؤذي، يجوز ما يجوز اذيتها ما دام هي ما اذت اذيها. فاقول له دينا عمرها سنه ونص، حبوه. تدري ايش صارت تسوي دينا؟ صارت اذا شافت النمله والله كذا تسوي اخوان، تمشي وراها ما غير تحبب النمل. قلت من ايتي خلاص الله يجزاك خير. نعود انفسنا ونعود اهالينا ومن حولنا ومجتمعنا الا نؤذي احد، عشان لو رحنا لاي دوله في العالم تستقبلنا ولا تطردنا؟ رد يا اخوان، تستقبلنا. الحمد لله تجولنا في ثلثين العالم، اوروبا امريكا بريطانيا، لان خلاص عرفوك انسان ان لم تنفع فلن تضر، ان لم تكرم فلم تهين، ان لم تعطي فلن تمنع. والناس يحبون هذه الصفات، مسلم كان او كافر، بر كان او فاجر. اسال الله ان يجزي اخواننا كل خير، اسال الله يجزيكم كل خير. اللهم حرم الحاضرين على النار، اصلح نياتهم، وسع في ارزاقهم، بارك في اعمارهم، جازهم عنا باحسن الجزاء على حضورهم. هذا منكم واليكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. في خيمة أبها، في خيمة أبها، في خيمة أبها الدعوية. أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية، أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار